السؤال الاول، هاي الكلمة شلون راح نلفظها بالانجليزي؟ فادي. هذه تلفظ laughter. اجابه صحيحه، احسنت. السؤال اللي بعده، باوعوا لي على الشاشة مرة ثانية. هاي الكلمة شلون راح نلفظها؟ هاي slaughter، slaughter هاي الكلمة. وللاسف اجابتك خاطئه. هاي slaughter. اجابه صحيحه، بطل يا بطل، انت اجابتك صحيحه، احسنت، بارك الله بيك. اقول لك انت ناصب علينا شنو؟ هو ضفنا لها حرف واحد، شو التغيير هذا كله؟ عوفنا من الموضوع. السؤال اللي بعده، شنو جمع كلمة analysis؟ analysis. واجابتك خاطئه وما لها اي علاقة بالصحيح. جاوبني. هاي تنلفظ analyses. لك احسنت، صحيحه، لان analyses جمع شات. لك قصير مثله بطل. لك صح ام خطا؟ جمع كلمة fish هو fishes. صح، جمع fish هو fishes. اجابتك خاطئه. هاي صح. واجابته صحيحه. اقول لك هي واسطات رحمه جدك. انت شنو تشجع ريال مدريد؟ ليش التحكيم وياه؟ وماكو شيء خالو، انا قلت نفس الاجابة. اعطينا مجال، انا اقول لك ليش. انت قصدك جمع fishes يعني اسماك. هذا الحلية والكفو البطل الذكي شنو قصده؟ fishes يعني انواع الاسماك، تونه، سلمون، كل ذني. هذا بطل، هذا راح يوصل.